واش هاد البدائل كيستحقوا اننا نشريهم ولا لا؟ واش هما قراب بزاف العطور الاصلية ولا لا؟ خليكم على الفيديو. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم نشارك معكم فيديو الثاني على العطور. هادو بدائل العطور عالميه، هادو البدائل ديالهم اللي خديتهم، بغيت نشارك معكم التجربة ديالي، واش كيستحقوا اننا نشريهم ولا ما كيستحقوش نشريهم. نبداو على بركة الله. نبداو باول عطر، هذا سميتو عندليب من شركة اصطاف تابعه لطافة. هذا كيقولوا بلي هو البديل ديال عطر Scandal، mais انا شفتو ما كيشبهش ليه، ما عنده حتى شي، ما كاين حتى شي شبه بيناتهم. فعلا هذا كيبدا بالحمضيات لانه فيه البرغاموت في الافتتاحيه ديالو، كيبدا بالحمضيات، ولكن في الاخر كتبقى ديك الحلاوة فيه كتبقى، ولكن ما كيشبهش Scandal. انا عندي جربت Scandal، ولكن جربته من واحد الشركة اخرى سميتها شوغان. صراحة مابقاش عندي القرعه، غادي نوريكم غير الرقم ديالها. هذاك oui كيشبه ليه بزاف بزاف، عطر زوين من شوغان، كيبقى بزاف وفي واحد الثبات والفواحان. فاش كتكوني دايرة كلشي كيسولك شنو سميت العطر ديالك، شنو هو هذا العطر ديالك. كيبقى واعر في الحوايج بحال الاصلي، 95% طبق الاصل، لان هما شوغان ما كيديروش l'imitation، كيديروا عطوره بحال الخلطات اللي كيديروا l'original كيف كيف. mais هذا حتى هو عطر زوين بزاف وكيبقى ثابت وفواح. غير هو اول مرة غادي، القرعة ديالو زوينة بلا ما نتكلموا عليه، غير هو اول مرة فاش غادي تشريه، une fois غتفتحي القرعة خاصك ترشي واحد 10 الرشات ولا 7 ولا 8، وخليه واحد 10 ايام ولا 15 يوم عاد رجعي ليه، لانه كيكون شوية قوي في الاول، فيه واحد الحمضيات اللي جاية من برغاموت كتعطي واحد. انا ما عجبنيش في الاول، من بعد فاش خليته صراحة ولا زوين زوين بزاف. شوفوا لدرجة انني ها هو البنات انا استعملته كامل، بقى فيه غير هاد شوية ومناسب. انا شريته ب 15 اورو، ها هو الرشاشه ديالو زوينة ما بيهاش، وهذا والقرعه قرعه زوينة بزاف. الا ما عندكش امكانية باش تشري Scandal فخذي هذا، ولكن راه ما كاينش شبه بيناتهم، لان Scandal هي كتجيك حلوة، ديك الحلاوة بحال les bonbons مختلفة. ندوزو العطر الثاني اللي دار ضجه كبيرة. هذا كيقولوا باللي هو، شوف داير بحال شي القرعة ديالو واعرة بزاف. شوفوا البنات واعرة واعرة هاد القرعة هادي، شوف وثقيله ثقيلة صراحة، خدامين مزيان على القرعة. كيقولوا هذا كيشبه Sweet Heaven، كيشبه العطر ديال Angels' Share. انا ما عمري ما شميته. هذا كيمشي unisex، نساء ورجال، ما عرفتش. المهم هذا فيه القرفه، الافتتاحيه ديالو القرفه، وكتبقى تشمي القرفه والحلاوه، حلو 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 بزاف. اللي كيعجبها الريحة ديال القرفه مع ريحه الحلاوة، فهذا نقول لكم هذا احسن من خمره الاولى ديال القرفه. هذا من ناحية الثبات، من ناحية الفواحان هو احسن منه. الا كان عندك خمره الاولى ديال القرفه بلا ما تشري هذا. الا ما كانش عندك وكتعجبك الريحة اللي فيها القرفه والحلاوه بزاف، هذا حلو بزاف وكيبقى ثابت على الحوايج، ما كيحيدش حتى كتمشي تصبني التريكو ديالك ولا ال manteau ديالك. هذا زوين بزاف. شركة ديال Gulf Orchid، ما هما خرجوا شركة هي اماراتيه، خرجوا بزاف ديال العطور. انا خديت هذا ب 30 الاورو، هو هذا زوين، ثبات الفواحان، عطر رائع. الا كانوا كيعجبوك هاد المكونات، القرفه هذا فيه القرفه واضحة بزاف والحلاوه. هذا دابا ندوزو العطور الاخرين اللي معروفين بزاف في المغرب. هادو خديتهم من المغرب، خديتهم النصيري، فديروا العطور الشبيهين بال original. ها هما النصيري كاينين في طنجه، يمكن كيديروا la livraison للمغرب كامل، ما عرفتش. المهم ها هو 50 ml النصيري ب 60 درهم القرعة. هما هادو انا خديت هذا الرقم 21. هادي الشبيهة ديالها، هادي الشبيهة ديال الغوج. هادي صراحة كتشبه لها، نقول لكم 85% كتشبه ليها. عطر زوين، فواح. كيبقى ثابت على الحوايج. ما بيهم صراحة عطوره زويونين. بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش امكانية انهم يمشيو يشريو مثلا l'Interdit Rouge بواحد 100 اورو، تقدروا تجربوا هاد العطور، خصوصا البنات، كنهضر على البنات ديال المغرب تجربوهم، ولا البنات اللي كيمشيو هنايا فعندهم بزاف ديال العطور زوينين صراحه. المرة الجاية ان شاء الله غادي نشري من عندهم وحدين اخرين، غنجرب من عندهم وحدين اخرين. وخديت هذه البنات الشبيهة ديال La Panthère ديال Cartier. انا كتحمقني هذيك الريحه، نقول لكم شحال كتشبه ليها، واحد 90%، 90%. حتى هي قويه. شوف البنات، انا راني استعملت منهم بزاف، شريتهم غير في الصيف وهاد الايامات كنستعملهم بزاف، خصوصا هاد La Panthère راه كتبقى واحد الريحة قوية وواحد الثبات على الحوايج والريحه فواحه. ما بيهمش البنات، 60 درهم 50 ml، ما بيهمش، زوينين. اللي بغيتي ما عندكش امكانيات وبغيتي تاخدي عطور كيشبهوا الاصليين، فهادو زوينين بزاف. انا ما كندير لهم لا اشهار لا والو، انا غير كنشارك معكم التجربة ديالي مع هاد البدائل. ودابا غادي نشارك معكم هذيك الريحة ديال الشوغان. البنات، هذا هو l'emballage ديال البارفان ديال الشوغان، هو هذا. هذه كنت خديت هاد النمرة هذه 119، كنت خديت ديال 35 ml. شفتوها البنات، كنت خديت انا ديال Scandal. صراحة كتشبه ليها بزاف بزاف، الريحة ديالها زوينة وكتبقى عرفتي واحد الفواحان، واحد الثبات والنقاوه، النقا في العطر، زوينين بزاف. خصوصا عندهم واحدة اخرى l'Interdit، وكنت خديت من عندها هاد السيده، كنت خديت من عندها ثلاثه، كنت خديت من عندها هادي Scandal، وكنت خديت من عندها اولمبيا، وكنت خديت من عندها وحده الراجلي. صراحة هاد السيدة كاينه هنا في فرنسا وكدير هاد les produits ديال شوغان. انسانه صراحة الله عمرها دار وثقه، واللي بغيتيها كتلقاي عندها. عندها حتى الكولاجين، عندها بزاف ديال les produits ديال شوغان، عندها les parfums. 16 اورو الوحده، فيها 35، وكتبقى فيها الريحه، كتبقى غير جوج ثلاثة رشات، اربعة رشات، كتبقى مجهده فيك. المهم الا بغيتو شي معلومات على هاد السيدة وبغيتو تكومونديو من عندها، قولوها ليا في les commentaires ونخلي لكم المعلومات ديالها ونخلي لكم النمرة ديالها. المهم البنات، هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، نتمنى يكون خفيف عليكم ويكون ما طولش عليكم في الفيديو. واش البنات، الا كنتي اول مرة كتشوفيني فمرحبا بك، تابوناي معايا في la chaîne وان شاء الله يكون الجديد. شكرا للبنات اللي تفاعلوا مع الفيديو ديالي الاخير، شكرا على التعاليق ديالكم، شكرا على الحب ديالكم. الا كان عندكم شي تساؤلات خليو لي في التعاليق، انا غادي نجاوبكم ان شاء الله، نجاوبكم على كل شيء. وان شاء الله مع الفيديو قادم ان شاء الله مازال عندي عطور اخرين نتكلم لكم عليهم. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.